واش الدراري، معكم في فيديو جديد. وفي هذا الفيديو هذا غنحاول نطلع ال level ديالي معكم في هذا الفيديو، وغنوريكم حتى نتوما كيفاش غنطلع ال level ديالي. يعني بحال قلتو دابا غتولي سلسلة ديالي انايا تطوير فيها ال level، وماشي اي فيديو غنبغي نطور فيه ال level غنحطو معكم. جيت نوريكم الطريقة كيفاش تطلع ال level ديالك، لان انا عارف واحد الطريقه، غير ما كنتش كندخل اللعبة بزاف. وما تدخل في الواتساب تلقى في اول تعليق الا بغيتي 500 K كل نهار، وتدخل انستغرام اللي مكتوبة فيه هول 50 K وتواصل معايا تما. هادشي اللي كان الدراري، يعني غنطور ال level ديالي بطريقة سهلة ومعاكم نتومايا وقدامكم داكشي، وبخدعه، يعني ماشي بالخدمة والهلك، خدعه الدراري. تبعوا حتى الاخر. كاينه واحد الخدعه واعرة كيف تطلع ال level ديالك، وما عارفه شي واحد فيكم، عارفه غير هولز، وكاينه هولز الدراري. هادشي اللي كان، ويلا معنا الفيديو. غادي تمشي تورك على الاعدادات وغادي تمشي لهادي كود وغادي تكتب هنايا هولز جيمر بحال هكا وتورك على الخضراء، ومبروك عليك الجوائز مزيانين. يلا الاخوان، ندخل في الموضوع ديالنا ديال يعني تطوير ال level بالزربه، لانه كنت تفرجت واحد الفيديو ديال واحد الدري وكان قال لي ال level ديالك طايحة هولد. قلت علاش لا ما نطلعوش حنا ال level ونطلعوش الدراري اللي معنا. يعني اول حاجة غدير، يعني غتدخل، دقيقة دقيقه، انا كنقرا الكومونتيرات، كنت شحال من واحد كيقول لي كتقول يعني بزاف. الدراري انا ما كنسيتش في روحي حتى كنلقى شي كلمة قلتها، حتى كنتفرج في الفيديو ديالك كنقول او يعني قلتها شي 20 مره. غنحاول في هذا الفيديو ما نقولش يعني، وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وشوفوني يعني شحال قلتها من مرة، وقولوا لي في الكومونتيرات شحال قلتها من مره. OK دراري، يلا غندخلوا دابا، يعني غندخلوا هنايا إيه ال server. اخوان لاحظت ال server داخل فيه غير 10,000 واحد، يعني السيرفرات كاملين كاين 10,000 واحد. اللعبة مابقاش كيدخل بنادم بزاف، ما عرفتش علاش. غندخلوا دابا وغنلقاو بانه يلا كاين شي 20 واحد. راك كندخل ال server شحال هادي كنلقى شي 40 50 كاع. غندخلوا نشوف شحال دابا. إيه، اخوان في 40 واحد، يعني 40 واحد كاين. غندخلوا، انا نشرح لكم. يعني ملي غنخرجوا من الدار، يعني كنتي في الدار وما كنتيش في الدار، يعني اسمعني اسمعني، ماشي تبقى تخدم كل يعني ما نقولهاش، تبقاش تخدم. الدراري سمعوني، انا اخوكم، تبقاش تخدم هنايا، تمشي تخدم هنايا، تمشي تخدم هنا، تماره تضربها بحالها، سير خدم في الحقيقة غد تكحل. اخوان راه اللعبة دايرة لينا واحد الحاجة اللي هي ميسيوات، يعني عندك 4 دقائق في ال mission، ال mission تقدر تكون في 3 دقائق، هذيك 3 دقائق اللي في ال mission غتدوبل لك الخدمة اللي غتدوبل لك الخدمة اللي غتخدمها حتى شي ساعة ديال المكانه. فشنو شوية نقول لكم، يعني دابا في هاد ال server ديال العرب ما كاين فيه حتى شي mission، يعني ما كاين حتى شي mission. شنو غدير؟ غتخرج من اللعب من هنايا، من ال server، ماشي من اللعب، من ال server. بلاتي، واحد الدري عندي في les amis، خصني ضروري الدراري، اي واحد عندي في les amis خصني نعطيه فلوس، يقدر يكون في ال groupe واتساب. ها هو الدراري، صح. شوف يعني ها نتوما دابا غادي نخرج الدراري، كنخرجوا هنايا، يعني كنا دخلنا لواحد ال server اللي عربي ما فيش mission، يعني ما فيه ما نبقى نتسنى تجي هاد ال mission. غندخل server فرنسي، من غندخل server فرنسي غادي ندخل غنلقى mission مع الدخل. هاتو انا كنصور معاكم بال record، كنهضر ما هضرش فيه. غندخل غنلقى، يلا غندخل غنلقى mission باري معاك. انت باقي جديد وما ديرش هذيك abonner، هبط ديرها ما تخسر والو. ولا كنتي انت دايرها وما ديرش ما دقش الجرس، يعني اي فيديو حطيته يوصلك، راك بحال ما دايرهاش. حلقة ال record. هاتي شو mission الدراري، هادي mission ديالاش؟ اي حاجة حداك ضربها. انا نوريكم، انا واخا ما نديرهاش، انا غير جاي نوريكم. يلا هبط الطروبيل دغيا هبط. هاتي اي حاجة حدايا غنضربها. هاي سكريني هاد الشيء هذا ولا حفظ عندك الفيديو، وبغيتكم كاع تبارطاجيو. هاي تحسب لي واحد. هاي دابا هاي شو الدراري، هات هات شوفوا شوفوا لتحت، شوفوا لتحت الدراري. والله تا lag حتى طلق ال record وعندي ال lag ديال الويفي، راه تجمعوا بثلاثة كاملين. شوف الاخوان دابا انا نتسناو تتسالى هاد ال mission هادي، هاي نتسناو تتسالى 22 ثانيه، وغنمشي ندخل server اخر، وملي غندخل server اخر غنلقى عاوتاني mission اخرى. ولكن شوف نتوما الدراري ما عطاونا. انا نخرج دابا، ولكن سمعوني سمعوني، تبعوا ال server، ماشي اي server بالك تمشي ليه، تبع ال server اللي غتفرج فيه ملي غتفرج في الفيديو، تبع ال server اللي غادي انا سير ليه انت. مورا فين غنمشيو للبرتغال. شوف انا دويت مع مبابي ودويت مع رونالدو، قال لي تلقى الميسي تم تم، قلت لي صافي حيد. شوف ما طلع على شي واحد. شوف البرتغال وينك، كسرتي عينك رونالدو. يلا الدراري عطوا الكومونتات، قولوا لنا ملي ضربت هاد الواصل هنايا، قولوا لنا شكون اللي عزيز عليك، رونالدو ولا ميسي. خلينا نشوف شكون اللي واعر بزاف. يعني غندخلوا عاوتاني وغنلقاو mission، ولا ما لقيناهاش دير abonner. الدراري هادشي ما كاينش، يعني غادي ندخل وغادي نلقى mission 1,000,000%. يلا على القاب سرعة، يلا بديهاش. راه دابا المصيبة هي تدخل وتلقاها باديه، فهمتي؟ هذيك هي اللقطة الخايبه، كي ماشي مشكل. المهم هذاك الشيء اللي قلت لكم صحيح. 16 مادة، كاين شي حاجه، كاين شي حاجة كذوب. هانتوما الدراري، الدري تابعني السيرفرات، يعني بلاتي نعطي 500 كذا دغيا، واخا نتعطل غنلقى كشي دراري دخل معايا في ال serveur الاخر، واحد جوج دراري ناري كلشي، ناري جوج. يعني هانتوما غادي نخرج وغادي نلقى mission. هي ونيت اجي انا غنوريك هبط الطوموبيله اللي عندك، وتكون الطوموبيله شنو هو. ناري كنصور فيديو، ما كنحملش اللي يجي عندي كنكون كنصور. خويا كنصور كنشوفوا ها هي mission زينة لقيناها، يعني داكشي اللي قلت لكم صحيح. يعني تبعوا معايا فين غنمشيو دابا، غنمشيو لل serveur اخر، يعني هذه ديال نفس ال mission الاخرى. يعني دابا تبعوني غنمشيو لل serveur اخر. واش داك الشيء كاين ولا ما كاينش؟ راه شوف الا دخلتي ال serveur وما لقيتيش ديك ال mission تسنى واحد 5 دقائق ولا قل كاع. الا كنت غندخل غنمشيو ل serveur اسباني، ما دخلناش لياك الاسباني اسباني اسباني. تبعوني شوفوا الدراري، ما كنكذب عليكم ما والو، جبت لكم داكشي بالفيديو كتشوفوا كلشي. يعني دابا نتايا غدير لك abonner، علاش ما غديرهاش؟ شنو السبب؟ ما كذبش عليك ما والو، فيديو غتدخل غتكتب كيف تطوير level بطريقة سهلة. ما تمشيش تخدم يا اخي، ما تمشيش تخدم، راه كنقول لك راه غادي غير تعذب، راه غادي غير تعذب. والساعة ديال المكانة غتجي غير mission وحده غتضرب لك ال double ديال ديك الساعة ديال المكانة في ساعتين، بحال خدمتي 4 السوايع، غتضرب لك في 4 شي mission وحده تضرب لك 3 السوايع ولا 2 السوايع ديال الخدمة اللي كتخدم بصح والله. كاين اللي خدمتي في البومبا دابا الاخوان خدمة دابا هذيك غادي من هنا والطريق الحمد لله بعدا خرطه صغيرة، كانت شي خرطه كبيرة البومبا غتضرب في هاد الطريقة الدراري. دابا عندي connexion ثقيلة هي اللي مخليني كنتقل، وكاين كيبان لكم داكشي ثقيلة connexion الدراري والله. شوفوا الاخوان serveur فرنسي، serveur اسباني. شوف فيه 20 واحد داخل، يعني هاي mission الدراري. دابا شوف انا نخرج، هاي mission بلاتي ما لقيناش. هانتوما الدراري تبعون ما لقيناش mission، صبر. يعني اخوان ماشي مشكل ما لقيناش mission، عاوتاني ما تكونوش واحد الانسانيين اللي تعاطفوا شوية، راه ماشي خد عادي، راه المهم تصدق. تسناو الدراري. يعني اخوان هادشي اللي كان فيديو خفيف ظريف، ودير هادشي اللي قلت لك، راه هادشي راه غينفعك باش تطور المستوى ديالك وال level ديالك. ولا بغيتي شي حاجة هبط ال commentaire تقول لي اي حاجة في الفيديو الجاي ان شاء الله نتقاشى. peace عليكم.